وابيضت عيناه من الحزن
واسأل القرية التي كنا فيها والعين والتي
وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي سنقرئك فلا تنسى إلا متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا. جزاكم الله احسن الجزاء.